اي حاجة تتوقعوها فيه شابه. سنية كي شابين، دوك العينين، دوك الشويرب، ديك الطولة. ابراهيم my ex، ex تاعي، راهم يعرفوه القدم، يعرفوه، قعدت معاه 6 سنين ونص، يعرفوه. ورينا ابراهيم. دخلك ضلي وشفتي ما تسمعليش حتى ما تتنرفيش يكبر قلبي رحمة يا ربي الصراحة. ها. صاي هذا واش نوريك ما صاي فيها بركة. Beau gosse ولا مش beau gosse؟ هيا ابراهيم ولا القرد هذاك اللي كنت معاه؟ وين ابراهيم؟ Beau gosse، صح، beau gosse، يهبل يهبل، beau gosse و classe. تشوفوا حتى الهضرة تاعو classe، حتى كي يهدر classe. كان فيه défaut واحد، يشتي بالسبت يشرب، عايشتي يخرج يسهر ويشرب، باش يسكتني يعطيني دراهم. Il ressemble à Maïva. هاي واه، il ressemble à Maïva. واه، ابراهيم هو اللي مكبر مايفا مني كان في عمرها عام ونص. هذه كانت طلقت من عند باباها وعرفت ابراهيم هو اللي كبر مايفا. توشيه في عينيه وما توشيش في مايفا. عندكم غير دوكا بعث لي message، شوفوا واش قال لي. قال لي قاعدين نحكيو ونتوانسو، قاعد يضحك على واحد الجين عندي، قال لي tu veux qu'on en parle de ton djinn؟ Bref، قلت له t'es méchant. قال لي tu m'empêches de voir Maïva، tu crois que c'est pas méchant ça؟ يموت على مايفا ابراهيم، توشي في عينيه ومايفا لا. تحسبك الخراي هذاك مدي 100 اورو، كون جا طلبني عطيتها له. يقولك نسرق لطفلة صغيرة ما يفيقوش. جيعان طلاب. يقول oui ma chérie. لا لا، ابراهيم اختي مربي مربي، ما يخلي restaurant، ما يخلي قشوشات، ما يخلي les cadeaux. تشوفوا تجي ماما كيفاش يكبر بماما، تشوفوا كيفاش التربية وفمو jamais يسبني. 6 سنين ونص jamais سمعت من عنده سبة. كي نبدا نرغي ونهضر تحكمني ديك الهبلة تاعي، يشوف فيا، يقعد في l'ordinateur تاعو، يقول لي t'as fini espèce de folle، va. برك يقول لي fais-toi une tête de chicha، ça va te faire du bien. ندير tête تاع شيشة ونجي مقابلات لهيه نضحك. ها non، il est pas agressif ابراهيم، ça va pas، il est doux. شوفوا البنات، ديوها من عندي انا، نعطيكم واحد السر. شفتوا ولاد فرنسا الكحاليش يحترموا المرأة لدرجة يحترموا المرأة، وليلو لا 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 وليلوش ابراهيم قستو، ما نقدرش نوريلو parce que جرحتو، parce que ما دار لي والو، رحت بلوكيتو partout.